انا جيت. في عالم السينما والفن هتلاقي ممثلين كتير الناس اختلفت عليهم. في ممثل الناس هتشاور عليه وتقول لك ده عظيم وعبقري، وفي واحد تاني الناس هتقول عليه لا مؤاخذة تعبان وعلى قده، وفي ممثل الناس ممكن تشوف فيه الحاجتين زي بطل حلقتنا النهارده الفنان احمد عبد العزيز. عاوز ايه؟ واحد من اغرب الممثلين اللي ممكن تشوفهم، لان حجم الاختلاف على موهبته كبير جدا. في ناس بتشوفه ممثل كبير وكان بطل الدراما الاول في التسعينات، وناس تاني بتشوفه كرنج واوفر وانسان مبالغ فيه. برضو عاوز ايه؟ فيا ترى احمد عبد العزيز كان اوفر فعلا ولا كان بيندمج زياده عن اللزوم؟ وهل اللي قدمه كان فن فعلا بمعايير زمنه ولا كانت ظاهره خدت وقتها وانتهت؟ وطبعا احنا في تحليلنا هنبعد عن اي حاجه خارجيه بتصدر من الممثل، وهنحكم عليه من خلال اعماله وفنه فقط. خليك معايا يا صاحبي وهقول لك الحكايه من طقطق لسلام عليكم. اولا، مين هو احمد عبد العزيز؟ احمد عبد العزيز هو ممثل مصري ظهر في فتره الثمانينات، اشتغل سينما بس ما نجحش فيها قوي، فقرر يتجه للتلفزيون خلال فتره التسعينات، وبيحقق فيه نجاح كبير جدا لدرجه انهم لقبوه بفتى الشاشه الاول خلال فتره التسعينات. وبصراحه ما ننكرش انه كان عامل قلبان ساعتها، وقدم اعمال قويه اتحفرت في تاريخ الدراما زي الوصيه، ذئاب الجبل، المال والبنون، ومن الذي لا يحب فاطمه، سوق العصر، مسلسلات كسرت الدنيا وقتها وكانت بتخلي الجمهور يتجمع قدام التلفزيون. بس احنا النهارده مش جايين نناقش جودة الأعمال دي، لأن في زمانها ولحد النهارده هي فعلا أعمال قوية ولسه عايشة، إنما هنناقش مع بعض أداء أحمد عبد العزيز نفسه، واللي في السنين الأخيرة ومع ظهور البلاتفورم والسوشيال ميديا ومع خروج أجيال جديدة ما حضرتش القلبان اللي كان عامله في التسعينات، بدأت الأجيال دي تشوف في بعض المشاهد والانفعالات بتاعته إنها أوفر شوية وفيها مبالغة، لدرجة إنه طلع عليه لقب ملك الأوفر، وتحولت المشاهد دي لمادة خام للميمز، رغم إنك لو اتفرجت على أي مشهد فيهم هتلاقي السياق بتاعه درامي وساعات كمان بيكون مأساوي. وهنا بقى يا صاحبي عشان نكون اكثر درايه بالموضوع لازم نسال سؤال مهم: هل الفنان احمد عبد العزيز هو ممثل كبير؟ هقول لك طبعا. هتقول لي امال ليه في بعض اعماله كان بيعتمد على المبالغه وبيكون اوفر سيكا في انفعالاته؟ هقول لك يا صاحبي لانه ببساطه الفنان احمد عبد العزيز كان بينتمي لمدرسه الاوفر اكتنج. واحد هيقول لي اطلع ايه الاوفر اكتنج ده؟ هقول له هو اسلوب فني بيعتمد على المبالغه في الاداء والافراط في الانفعالات. طب هتقول لي تاني وده بيبقى مطلوب يعني؟ وهل في سياقات معينه لازم اداء الممثل فيها يبقى اوفر اكتنج عشان يوصل شعور محدد؟ هقول لك طبعا في، بس احنا هنا بنكون قدام سلاح ذو حدين، يا العمليه بتظبط معاك يا بتتبعتر منك وما بتقدرش تلمها. وهقول لك دلوقتي ازاي. لما يكون في مشهد المخرج فيه محتاج منك انك توصل شعور محدد بيبقى قدامك اسلوبين: الاندر اكتنج وهو التمثيل الهادي او المعتدل وانك توصل الشعور بشكل طبيعي، اما الاسلوب الثاني فهو الاوفر اكتنج وهو استخدام المبالغه والانفعال المفرط اللي ساعات بيكون اكبر من حجم المشهد، يعني بتكبر الموضوع من الاخر. وهنا نسال سؤال تاني: هل احمد عبد العزيز هو اكتر ممثل طبق اسلوب الاوفر اكتنج؟ وهل سبب نجاحه في التسعينات انه كان بيتبنى المدرسه دي فالناس حست انه مختلف؟ عشان اجاوبك على السؤال ده من وجهه نظر حياديه لازم في الاول نعرف مع بعض شويه حاجات كده فوق بعض. اول حاجه ان احمد عبد العزيز ظهر ونور في فتره كده كانت ما بين جيلين، جيل يعتبر كان في اواخره وبيسلم الرايه، وجيل جديد كان لسه بيعافر ويحاول يظهر للنور. ده غير ان السينما من بدايه التسعينات لحد سنه 98 بالتحديد كانت في مرحله ركود شويه باستثناء خماسيه عادل امام الشهيره، وده ادى الفرصه للتلفزيون انه يملى الفراغ ده. عشان كده فتره التسعينات كانت فتره ذهبيه بالنسبه للدراما، وهنا قدر احمد عبد العزيز يستغل الوضع ويشق طريقه ويشارك في اهم واشهر مسلسلات التسعينات تقريبا ويفرض نفسه كبطل درامي ليه تواجد على الساحه. الحاجه الثانيه ان الدراما في التسعينات كانت بتعتمد بشكل كبير على الحبكات الملحميه ومحاوله الوصول لعمق مشاعر المتفرج، فكنت هتلاقي اداءات كتير كان فيها بعض المبالغه لكنها كانت مطلوبه وبتخدم على الخط الدرامي للعمل، وده يمكن اللي شجع الفنان احمد عبد العزيز انه يتبنى المدرسه دي. لكن الموضوع كان بيقلش منه شويه في بعض الاوقات. الحاجه الثالثه هو الاداء المسرحي، وبما ان احمد عبد العزيز هو فنان ليه خلفيه مسرحيه هتلاقي ان الاسلوب المسرحي طاغي شويه على ادائه، والاسلوب المسرحي طبعا في كتير من الاوقات بيتطلب بعض المبالغه في التعبير عن المشاعر. عشان كده لو ركزت في كتير من مسرحياتنا هتلاقي البطل في اوقات كتير كان بيخرج عن النص او بيرش شويه مبالغه على ادائه بحيث انه يلفت نظر الجمهور ليه. انما في السينما او التلفزيون الوضع بيكون مختلف شويه، انت محتاج تنقل صوره معينه، مشهد حي وواقعي، وعندك مساحه انك تذاكر الدور وتجرب فيه اساليب مختلفه كتير. واحد دلوقتي هيجي يقول لي يعني يا عم الفزلوك هو الاوفر اكتنج ما ينفعش في حاجه خالص يعني؟ هقول له لا يا ابو لسان طويل، ينفع لو انت وظفت الاسلوب ده صح داخل السياق الدرامي ممكن تطلع منه شغل عالي زي ما قلنا من شويه. وفي امثله كتير لناس استخدموا المدرسه دي ونجحوا جدا من خلالها زي يوسف وهبي وانور وجدي واسماعيل ياسين، ومن الجيل الجديد محمد سعد ومحمد هنيدي في بعض اعمالهم، عادل امام نفسه هو ومحمود عبد العزيز ويحيى الفخراني كلهم في بعض الاعمال استخدموا اسلوب الاوفر اكتنج في مشاهد معينه. كمان الاوفر اكتنج بيبقى مطلوب اصلا في بعض
الالوان الفنيه زي المسرح وكوميديا الفارس والفانتازيا والرعب. كمان في مدارس اخراجيه اصلا كانت قايمه على الاوفر اكتنج زي مدرسه حسن الامام وحسام الدين مصطفى من الجيل القديم، ومن الجيل الجديد طبعا محمد سامي. فانت يا باشا هتلاقي اللون ده موجود عادي، بس لازم يتقدم صح عشان لو حصل العكس هنزعل كلنا. نرجع بقى لبطل حلقتنا، وفي حاجه عايز اقولها لك بس خايف اصدمك. الاوفر اكتنج في اسلوب الاستاذ احمد عبد العزيز من ضمن اكتر اسبابه هو مذاكره الشخصيه والاندماج فيها. واحد هيقول لي لا انت كده ابتديت تخرف، هقول له اهدى بس. الراجل ده كان بيذاكر الشخصيه كويس جدا، وكان فعلا بيغوص وبيتلامس مع كل تفصيله فيها. بس تقدر كده تقول ان لما المخرج بيقول اكشن ويدور الكاميرا تحس انه من كتر الاندماج كان بينسى كل حاجه فعلا وبيتحول لشخص تاني، ومن كتر ما هو عايز يبين لك انه ماسك الشخصيه كويس فالامور ساعات كانت بتخرج عن السيطره. كمان مش عايزين نغفل ان التوجيه الاخراجي كان ليه دور مهم في اداء احمد عبد العزيز، ومن ضمن المخرجين اللي كان ليهم تاثير كبير في مسيرته هو المخرج الكبير مجدي ابو عميره، اللي اخرج لاحمد عبد العزيز معظم الاعمال اللي نور فيها زي ذئاب الجبل والمال والبنون والسيره الهلاليه وحاره المحروسه. وفلسفه مجدي ابو عميره الاخراجيه كانت فلسفه ميلودراميه شويه، وكانت بتعتمد بشكل كبير على مخاطبه المشاعر واللعب على وجدان المشاهد. واحد هيقول لي خف فزلكه وبسطها، هقول له حاضر. لو لاحظت معظم اعمال مجدي ابو عميره هتلاقي البنيه الاساسيه للحبكه بتبقى عناصر معينه وثابته، بيركز دايما على الصراع بين الخير والشر، الحلال والحرام. عشان كده احمد عبد العزيز كان هو البطل المثالي لدراما مجدي ابو عميره. وده ياخدنا للحقبه نفسها. انت اكيد عارف يا صديقي ان اساليب التمثيل بتتغير من حقبه للتانيه، كمان ذوق الجمهور بيتغير. زمان ما قبل العصر المنيل بتاع السوشيال ميديا والانفتاح التكنولوجي كان الجمهور ابسط اروق، ما كانش بيركز مين هادي ومين بيأفور، كان الاهم انه ياخد العبره من العمل. ما كانش فيه 120 مليون ناقد زي دلوقتي. واحد هيقول لي طب ما تقول لنفسك، هقول له ده كده ولاحظ ان كلامك جارح. زمان كان العمل بيتقدم والناس بتتفاعل معاه بدون نظره نقديه، اهم حاجه يستمتعوا بيه. انما دلوقتي مجرد ما العمل بينزل السوشيال ميديا بتستلمه على طول وهاتك يا دعك. عشان كده في وقتنا ده العمل الصح بينور جدا وسط الاعمال الفيست، لان درجه الوعي عند الجمهور بقت اعلى. نيجي بقى لبعض المشاهد اللي وصلت الجمهور بانه ياخد الموقف ده من الاستاذ احمد عبد العزيز. عندك مثلا في مسلسل سوق العصر، الفنان كمال ابو رايه تقريبا طلع على القصر العيني بعد المسلسل وقعد له كده بتاع شهر في الضمادات. كميه ضرب كلها في المسلسل ده ما خدهاش حمار في مطلع، من كتر اندماج الاستاذ احمد عبد العزيز في دور الاخ اللي بيحب اخوه. فعلا الضرب كان حقيقي وصادق، والناس اتاثرت جدا بمشاهدهم مع بعض. كمان لما قدم لك الرومانسيه قدمها بطريقه مبتكره، وعمل لك مشهد مريب جدا مع عايده رياض. المشهد كله عباره عن كلاكسات، وانا مش فاهم هم كانوا عايزين يوصلوا ايه يعني من المشهد. وفي مشهد تاني يوم ما حبيبته طلبت كابتشينو هزقها في تصعيد غير مبرر. كمان في الرعب لما ملقاش عفريت يكلمه وقرر يكلم نفسه، ما هو جنان بجنان بقى. كمان من اغرب واعبث المشاهد اللي شفتها له لما كان شغال جناين في فيلا ووقف قدام صاحبها لما حب يبيعها. حقيقي انا مش عارف ايه ده، واللي كتب السيناريو ده قلبه طوعه ازاي يعمل كده. وطبعا ما ننساش مشهده الاسطوري وعباس الضو. ما تتجلد وانت ساكت يا اسطى، انت لازم تقول لنا موضوع تعبير يعني. ما علينا. طبعا في الاخر ما اقدرش اقول ان احمد عبد العزيز ممثل ضعيف، لا هو ممثل كبير، وحقيقي في فتره من الفترات كان هو رقم واحد في الدراما، وليه ادوار كتير قويه زي دور البدري في ذئاب الجبل ويوسف في المال والبنون. وحتى حاليا لما كبر في السن وبقى يظهر في بعض الاعمال لا الاداء اختلف، الدنيا بقت اهدى، بيمثل بمزاج، بقى عنده روقان. وده اكبر دليل ان المقاييس بتختلف من عصر لعصر تاني. زمان كان ممكن نقبل الافوار عادي ونعتبرها من ضمن السياق الدرامي، انما دلوقتي مع تغير الزمن والاجيال كان لازم برضو المدارس الفنيه تتغير عشان تواكب الذوق العام للجمهور. فكده كده الاوفر اكتنج هو اسلوب فني زي ما قلت لك، فانت يا صاحبي ليك انك تتقبله او لا، دي حاجه ترجع ليك ولذوقك. وما دام انت بتتفرج عليا يبقى اكيد ذوقك حلو طبعا. معلش بقى حته كده فشخره شويه وبس يا سيدي. ده كان موضوعنا النهارده. ما تنساش تكتب لي رايك في الحلقه واشوفك على خير يا معلم. استنى هنا، ايه هتمشي كده؟ انا مش هقول لك غير حاجه واحده بس. عباس الضو بيقول لا. سلام.